سلام زينات، ان شاء الله تكونوا بخير. كيفاش راكم؟ بديتكم بهادوما les photos تاع الحجامه. دوك تشوفوا كيفاش درت الحجامة في وجهي، ودرت الحجامة السنيه. كنا 21 شوال، الخميس normalement اللي فاتت. شوفوني يعني بكل اريحية تصورت normal، عندي ال courage. Alors واش فيها الحجامة في الوجه؟ ديروا في جوجل تخرج لكم. تعزز الكولاجين، تعطي واحد النضارة للبشره تاعكم، تولي comme un bébé la peau تاعكم. وش نحكي لكم، روعه روعه روعه. خير من اللي تبداو. كاين اللي بزاف اللي يروح يدير هذاك nettoyage de peau واسمو. Je préfère تروحو ديروا الحجامة تاع الوجه و même temps سنية ووصى عليها النبي صلى الله عليه وسلم. وهنا وريت لكم، رحت خرجت تعشيت voilà مع mes sœurs. عرضتني اختي بيشو، ربي يحفظها ان شاء الله. قالت لي عندك بزاف ما خرجتيش، يلا نروحو. رحنا عند نور الهاني تاع la Madrague. شوفوا واحد القعدة ما شاء الله، جاي في ال port تاع la Madrague. ديك النظرة، تقعدي هكا ويقابلك ال port، روعة روعة روعة. شغل واحد اللي يكون dégoûté وينحي على خاطرو يروح لتما. صح les prix شوية غاليين، بصح ما فيها والو، كيما نقولوا هو شغل خطره في العمر واحد يقلش روحه. معناها نخدمو ونتعبو هكذاك برك، لازم واحد يقلش روحه. كوموندينا des pizzas و همبرجر و salade César. Salade César شوية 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 كانت ناقصه. قلت لكم salade César ناقصه شويه، ما عجبتنيش بزاف. والبيتزا تاعهم فانيك شوية ما عجبتنيش بزاف. Sinon l'hamburger بنين. وكوموندينا شغل، انا كومونديت gaufres و بيشو كوموندات normalement، والله ماني عارفه واسمو تاعهم تاع نور الهاني هكا، نسيت واسمو. و اختي فاني كوموندات gaufres كيما انا، وحده كوموندات la glace، وحنا كوموندينا اتاي، والاخرى اختي كوموندات café au lait. Sinon les gaufres، les glaces، les autres بزاف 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 بنان. شغل ما كان حتى حاجة ماشي بنينه، à part لاتاي كان شغل يبان تاع صباح ولا مطيب بكري ومسخنينو بزاف. Sinon هي القاعدة مليحه، الماكلة بنينه. قلت لكم salade César ما عجبتنيش، والبيتزا شوية ناقصه. هي بنينه بصح شوية ناقصه، ماشي vraiment vraiment بنينه. يكون يعرف ال goût تاع البيتزا، شوية ناقصه شويه. هذه هي وهذا هو. حبيت نوري لكم هنايا كيفاش جاية. ها هي من برا. هو بزاف شباب وبزاف classe وبزاف واحد كي يروح تما يريح و يروبوزي. Mais قلت les prix شوية غاليين، كيما l'hamburger هذاك شوية غالي، البيتزا فانيك. وهذا هو. المهم كل واحد على حسب مقدوره. هنا كنت وريت لكم، حبيت نوري لكم وصفه خفيفة ظريفه. راح لي الفيديو تاعها، بصح نشارك معكم. صبيعات العروسه. عندي، شوف، عندكم حبه بيض، فنجان تاع لاتاي زيت، وفنجان تاع لاتاي حليب، وفنجان تاع لاتاي سكر، و la zeste تاع citron. نخلطوهم مليح ونليموهم بالفارينه بنص la levure. ومن بعد وشنو؟ ما نخلوهمش يريحوا واحد 10 minutes برك، وكي نبداو نقليو فيهم حنا en même temps رانا نشكلو فيهم ونقليو فيهم. تخلوهمش يريحوا باش ما ينتفخولكمش بزاف في الزيت وما يجوكمش مفتوحين بزاف. انا كاين لي شغل شكلتهم وبديت نقلي فيهم، بزاف نفتحوا في الزيت. Ça veut dire ما ديروش الغلطة تاعي، en même temps راكم تفتحوا وتقلوا فيهم، تفتحوا وتقلوا فيهم، ماشي تخلوهم تفتحوهم وتخلوهم ومن بعد تقليوهم. وها هي وصفه خفيفة ظريفه، توجد تم تم وتحمر الوجه، والله même لوليداتكم، وبنينه، تجيك croustillant هكذا تقرمش. واش نحكي لكم؟ حبيتو انا واسيتها في ال sucre glace، وكاين حبيبات عسلتهم كيما هادو. بزاف نفتحوا لي هذوك مدورين parce que يريحوا بزاف. هذه هي الغلطة تاعي، كنت déjà درتهم وخليتهم يريحوا. ما ديروش كيما انا. وصفه خفيفة ظريفه، وهذه هي وهذا هو. المهم لا عجبكم الحال خلوا لي j'aime ولا commentaire وديروا لي partage، OK؟ وما تنساوش ديروا الحجامة كيما انا. Alors باش نحكي لكم، بعد 4 ايام ولا 5 ايام يروحوا لكم المارات هذوك تاع وجهكم، وجهي راهو sans maquillage. كي نوض هكذاك الصباح ونغزر روحي، ولا غير la peau تاعي راهي كيما la peau تاع les bébés. واش نحكي لكم؟ Même تاع السنية تحسي روحك خفيفه، تحسي روحك شغل tellement مرات هادوما هذاك ال dernier jour ب la grippe شغل حسيت روحي بزاف شلانه، قد عيانه، بصح بالحجامه ولا غير فت روحي.